السلام عليكم. اليوم غادي نقدم لكم واحد الدرس ديال ليماتولوجي. بالضبط غادي نهضر على سرطان الدم. بلي سبيسيفيكمون غادي نهضر على لي لوسيمي ايغو، ما نهضرش على كرونيك في هاد لا فيديو هادي. علاش؟ لان كرونيك ايت ان سوجي كي تري فاغ، و بغيت نحاول ندير هاد لا فيديو ان بو كورت باش ما نكثرش عليكم، اي يكون داكشي بلو سامبليفيي، يكون اون ريزومي. اي ان شاء الله توكلنا على الله. أه الوغ لا لوسيمي ايغو، شنو هي لا لوسيمي ايغو؟ اكيوت ليكيميا، ولا بالروسية هي اوستريليكوز. لا ديفينيسيون شو تقول اوستريليكوز؟ سي كوا لا لوسيمي ايغو؟ سي لا prolifération de monoclone de cellules hématopoïétiques jeunes. يعني تكاثر ديال الخلايا الصغيرة اللي في البلاصه اللي كتكون فيها هاد الخليه. وشنو هي هاد البلاصه اللي كتكون فيها هاد الخليه؟ ندير واحد المراجعه صغيره. لوزين اللي كتكون فيها اون جينيرال الخلايا عندنا حنا في الكور هي كنسموها النخاع العظمي، لا مويل اوسوس. و هاد المويل اوسوس كتكون في العظام في الداخل ديالهم، يعني في واحد المكان في الداخل تاع لي زوس. الا كنتي كتاكل مثلا شي، كنا كناكلو شي، كنا حنا كنا الشهيوات وكطيح في شي عظمه، داك المخ ديالها في الداخل كيكون منين، هي هذيك. الوغ مني كيكون هذا المشكل ديال كونسير في النخاع العظمي، كيبقاو دوك لي بلاست، ودوك لي بلاست اللي هما لي سيلول جون ملي كيبقاو يعني ملي كيبقاو في لامويل اوسوز ما كيوليوش دي سيلول ماتور اللي كيحتاجهم لو كور باش يخدموا يديروا لا فونكسيون ديالهم. كيبقاو صغيورين، و لو كور كيولي خاصو اللي يخدم ليه تما ما كاينش اللي يخدم. كيبقاو غير دوك الصغار ما صالحين لوالو، ها ما عمرين داك لامويل اوسوس، ما عمرين القنت، شادين القنت تما ما دايرين والو، ما صالحين لوالو. اي ما مخلاوش الناس الاخرين اللي هما لي سيلي ماتور ما بغاوش يكبروا، وما عمرين القنت، وما كاينش اللي يخدم في الدوله، والدوله طاحت اللي هو الكوزما ايمان. الوغ باش كنحاول نوصل لكم بون فاسون، واحد الطريقه اللي هي تقريبا نقولوا فاني مثلا. أه الوغ ملي نحاول دابا ندير لكم واحد المراجعه صغيره ديال ليماتوبويز باش تفهموا او موان الناس اللي ما عرفوش، اللي الناس اللي ديجا ما دازوش على هاد ليماتوبويز، باش يعرفوا دو كوا il s'agit. الوغ هاد اللي قلنا هاد لي سيل جون هما هادو اللي كيكون فيهم المشكل، فوالا لي بريكورسور. ديجا في الاول كيكونوا دي بروجينيتور، ابخي دي بريكورسور، وفي الاخر كيعطونا دي سيلول ماتور هما اللي هما لتحت. آه ملي حنا باش نديرو واحد لا كلاسيفيكاسيون ديال هاد لا لوسيمي، كنقسموها على كنقسموها حسب لي سيلول كو سيت لوسيمي ال اتاك. الوغ حنا كنقسموها اون جينيرال على دو تيب اللي هما لانفويد و ميلويد. لانفويد هما هما هاد السيلول كاينين هنا، هما ليني لانفويد. والميلويد هما توت لي زوتر سيلول ابار هادو اللي كاينين هنا. كاين هنا واحد ستيفا هنا. الوغ شنو هو اللانفويد؟ اللانفويد هما اللي كيعطونا في الاخر لي لانفوسيت بي اي تي. كيكون دي لانفو بلاست بي اي تي، وفي الاخر كيعطونا لانفوسيت بي اي تي اللي كي سون ريسبونسابل دو ليميونيتي لي زونتيكور اللي عندنا في لو كور، اللي عندنا في الدم. الوغ ملي كيكون هاد المشكل في هاد اللينيه هاد في هاد لي بلاصت اللي كيعطونا الليمفوسيت في الاخر، كنسميوه ان لوسيمي ايغو لانفويد. و لوسيمي ايغو ميلويد هو واحد لا لوسيمي اللي كيفراب توت لي زوتر سيلول ابار لي زوتر سيلول سونغين ابار لا سيلول ولا لي سيلول لانفويد. وشنو هما لي زوتر سيلول كي سون في ليني ميلويد؟ في لا ليني ميلويد عندنا ميغا كاريو بلاست بريكورسور. ميغا كاريو بلاست سون لي بيبي ديال اللي كيعطيونا في الاخر دي بلاكيت ولا ترامبوتسيتي، ولا بلاتليتس. ملي كيعطون هاد لي ميغا كاريوسيت، ملي كيكون فيهم مشكل ما كيعطوناش لي بلاكيت. الوغ كيكون بيان كوم حنا كنعرفوا بان لي بلاكيت سو سون دي دي سيلول، هما اللي كيكونوا مسؤولين على هما اللي كيكونوا مسؤولين على
على التخثر ديال الدم ولا لا كواغولاسيون. عاد عندنا إريثروبلاسمي كيكون فيه مشكل، ما كيكون ليه عاوتاني مشكل في لي زيماتي اللي كنعرفو بيان سور هما المسؤولين على الترونسبور ديال الأكسجين في لو كور، اللي كيوصل الأكسجين لي زورغاني. ملي كيكون ناقصين كتكون ليه هيبوكسيا، المهم كيكونوا بزاف ديال لي زانومالي دي زانيمي. تو هادشي بوحدو درسو يعني بوحدو تنديرو ان شاء الله. ميلوبلاست ميلوبلاست عندنا كيكون في الاول ميلوبلاست وكيتقسم 3 ديال لي تيب، سوا ايوزينوفيل سوا بازوفيل سوا نوتروفيل، اللي كيعطينا في الاخر زعما فوالا كلشي سو سون دي بولي نوكليير، اون لي كلاسيفي بولي نوكليير يعني فيهم بزاف ديال الذرات. مونوبلاست مونوبلاست كيعطينا في الاخر دي مونوسيت اللي كيعطيو في الاخر ماكروفاج. ملي كيكون مشكل في هاد الليني هذا، ملي كيكون مشكل في هاد اللي هادو كيبقاو صغار ما كيكبروش، كيوليو كسار هادو في لاموي اوسوس، وهادو اللي كنحتاجو حنا في لي سون ديال ما كاينينش. هادو هما اللي خصهم يخدموا، هما اللي ماتيور هما اللي كابابل باش يخدموا. هادو غير لي بيتي زونفون هادو معمريننا باش دير القنت. الوغ ما مقبول، ما فهمتي بحال قلتي، ما غير مرغوب فيهم في ما بغيناهمش حنا يكونوا. هو والو لصقا قال لي بغا يبقاو. ايوا سي اش غادي دير، سي كوم سا كو سا سو باس. الوغ غادي نمشيو دابا فوتو. كما قلنا بان فوالا هذه هي هادو هما لي تيب. كاين الليمفوت كتسمى شنو كتسمى في الليمفوت كتسمى لوسيمي ايغو ليمفوبلاستيك، وفي اللينيا ميلويد كتسمى لوسيمي ايغو ميلوبلاستيك. هادي اون جينيرال تقدر تسمى حتى ميغا كاريوبلاستيك سوا مونوبلاستيك سوا اريثروبلاستيك. وي في اللينيا ميلويد، وهذه ليمفوبلاستيك اون جينيرال، وهذه اون جينيرال ولا ميلوبلاستيك. كاينه اون اوتر كلاسيفيكاسيون اللي كنقولها سيلون شنو هما لي سيلول. واش زعما واش هاد لا لوسيمي هادي كتبقى مني هاد لا لوسيمي هادي سمحوا لي مني كتبقى في لي بلاص، مني ما كتفوتش لي بلاص، يعني هاد لي بلاص ما كيكبروش وما كيعطيو والو، كيبقى كتسمى ايغو. مي مني هاد لي بلاص كيوليو كبروا شي شويه، كيوليو ماجور كيوصلوا واحد يعني واحد لا بيريود في لافي ديالهم بحال قلتي كيوليو ادوليسون، ولا كيوصلوا واحد لاج ديالهم، واحد لاج كي بلو اجي. مي ديما كيكونوا سوا نون فونكسيونيل، سوا كيكون بروبليم في الفونكسيون ديالهم. الوغ هاد لا لوسيمي ملي كتفوت ملي ديجا كتعطينا دي سيلول كي سون سوا ماتور سوا قريب بين ماتور بين بريكورسور، كنسميوها سي اون لوسيمي كرونيك. وهاد لوسيمي كرونيك اللي كاركتيريزي بانها كتكون تري لونت، كتقدر ال بو دوري 2 ans، ما كتعرفش كاع، ما كتشوفش لي سيمبتوم ديالها، لان ديجا كيكونوا ديك دي سيلول كي سون ماتور ديجا ال سون كيكونوا فيهم لي فونكسيونيل، الوغ ما كتبانش لي لونت. اما ايغو دغيا كتبان على دغيا لي بلاص كيعمروا لا مول اوسيز ودغيا كتبان. نمشيو دابا لي ايتيولوجي ديال هاد لا باثولوجي هادي. لي ايتيولوجي ما كاينينش دي كوز ابارونت ديال هاد المرضى هادي، مي كاينين دي زيبوتيز بحال اكسبوزيسيون رادياسيون ايونيزونت، ولا ديريفي ديال البنزين، بيستيسيد يقدر يكون الكوز ديال هادي، ولا رادياسيون الكتريك ومغنيتيك. عاد دي زانومالي مشاكل خروموزوميه، دي امراض خروموزوميه بحال تريزومي 21 ولا داون سيندروم ولا فانكوني سيندروم. داون سيندروم هو اللي كيكون كنقول حنا بالمغربيه مونغوليان، كيكون عنده مشكل في لاجين الكروموزوم 21 بلاص ما يعطي جوج كيعطي 3 ديال الكروموزومات في الجين 21. syndrome de Fanconi كيكون كتكون واحد لا مالادي نيفروتيك، حتى هي تقدر تسبب une insuffisance médulaire, infection constitution avec anomalie immunologique. حتى هي دي anomalie immunologique كدير هذا المشكل هذا، سواء
مثلا في ataxie téléangiostasie اللي هي une maladie qui est un trouble de mouvement chez le patient qui est très très rare et qui peut résulter في هاد la maladie هذيك في les complications ديالها سوا syndrome de Wiskott-Aldrich حتى هو يقدر يسبب في هذا المشكل. هو سي ان syndrome ديال اللي qui est plus caractérisé le plus par une thrombopénie وكتكون عنده une déficience immunitaire ou توا كتكون insuffisance médulaire. Alors aussi la leucémie aiguë elle peut résulter après une autre pathologie qui la précède déjà une pathologie كانت وابري كتجي من بعد هاد لا لوسيمي هادي بحال لوسيمي ميلويد كرونيك ولا ميلوديسبلازي. عاد تقدر تكون aussi après un traitement ديال chimiothérapie d'un autre cancer يعني ماشي كونسير ديال الدم يقدر يكون كونسير ديال شي عضو في الجسم ديال شي اورغان. ملي كتكون هاد لا شيميوثيرابي اون يوتيليزون لي زالكيلون ولا الايتوبوزيت تقدر تولي تقدر فافوريز لاباريسيون ديال هاد لا مالادي ديال elle peut زعما دير لاباريسيون ديال هاد لا مالادي ديال سرطان الدم الحاد. الوغ سيكونسونس دو ديكوفيرت كتكون عندنا انيمي كما عرفنا انيمي كتكون عندنا اون بالور ولا عيا ولا واحد لا ديفيكولتي في لا ريسبيراسيون لا تاكيكارديا كما عرفنا الروسيه. ترومبوبيني كتكون عندنا اوسي ملي كتكون سوا هيموراجي بوربورا ملي كيكون نقط حمراء في الجلد ولا كيكون واحد كيرعف بيكستازي ولا جينيواجي ملي كتكون ملي كتكون ديكراج الدم من اللثه. نوتروبيني syndrome infectieux sphère infection des balaises sphère oropharyngée signe en rapport avec la prolifération tumorale douleur osseuse syndrome splénoganglionaire ملي كيكون مشكل في لاغات ولا في لي غونغليون. كومبريسيون ميدياسينال ملي كتكون واحد syndrome ميدياسينال ملي كيكون compression au niveau ديال الميدياستان. باراليزي ديال النيرف كرانيان ولا سندروم ميلانجي ملي كيكون انفلاماسيون ديال المينانج كتكون اللي كتكون اون باراليل معها واحد تقدر تكون اون باراليل معها واحد لا غيدور ديال لانيك في اوسي. الوغ هيموغرام سيستيماتيك دوفون فيفر ايزولي بوتيت اس تي اي. كنحاول ندير لكم هادشي ما نطولش عليكم على هادشي باش نمشيو لو بلي امبورطون اللي عندنا. هادو دابا جوست لي كا فوالا هادو اكزامان كلينيك عندنا ils peuvent être négatifs ولا يكون بوزيتيف بحال يقدر يكون دي مانيفيستاسيون لي على انسوفيزونس médulaire alors syndrome tumoral بحال بولي ادينوباثي تقدر تكون بولي ادينوباثي سوبرفيسيال اللي هي بحال ملي كيكبروا لي غونغليون كتزاد الفوليوم ديالهم كاع في الالونتور ديال لو كور ديالنا ولا كتكون ريجيونال ولا في واحد البلاصه اللي هي او نيفو ديال لا ريجيون سيرفيكال. سبلينوميغالي ملي كتكبر لاغات ولا لي باطوم ملي كتكبر هادو راه كتكبر ملي كيكبر لو فوا. hypertrophie amygdalienne ou gingivale هادو الحلاق ملي كيتنفخوا ولا لي جونسيف ملي كيتنفخوا. douleur à la pression des épiphyses osseuses ملي كتكون واحد لا douleur au niveau ديال دوك لي كوتي في الاخر ديال لي زوس المهم في au niveau ديال les épiphyses des os en général. recherche de CIVD اللي هي un trouble ديال l'hémostase كتكون une échymose étendue يعني ملي كتكون نتا ملي كيكون شي جوج مضاربين مثلا واحد كاعي الاخر ما فاهمينش كيعطيه بنيه بط كتزرق ليه العين. ملي كتزرق ليه العين نورمال في لا نورماليتي شنو كتلقى تزريقه عاديه مي الا كانت étendue غادي la coulisse étendue, ça veut dire c'est un signe que quelque chose qui va pas ou ça peut être le cancer. المشكل ديال لو كونسير دو سو
hémorragie de ponction après une ponction ملي كتشوف بان كاينه une hémorragie ponction كتلقى l'hémorragie غادي ça veut dire c'est un trouble qui est un indice voilà un examen clinique تا هو كيبين بان c'est une leucémie, recherche infection diarrhée fébrile avec une diarrhée avec une fièvre, pneumopathie, l'orchir, ديال الصدر septicémie il y a une maladie infectieuse اللي كدير des bactéries ولا des parasites ولا des virus, hémorragie au fond d'œil, une hémorragie au niveau ديال conjonctif ولا في الداخل ديال العين. alors l'hémogramme الوغ هنا كنمشيو دابا الكوتي اللي كيحتاج لي زعما كي كونسيرن لي الناس اللي كيخدموا في لابوغاتوار اللي كيديروا لي تيست. هذا كنبداو في الاول بالليموغرام. الليموغرام انا بغيت نعطي واحد لو بوين دغيا، هو انه هادشي دابا اللي غنشوف في الليموغرام ولا غنشوف كاع في لي تيست بيولوجيك غادي نعقلوا عليهم غادي نعرفوهم، مي سون براتيك راه كلشي هادشي كيولي بحال قلتي سطحي وما كتعرفش دو كوا يصاجي حتى كتقيس بيديك الميكروسكوب. الوغ ضروري الا لقيتو لا بوسيبيليتي باش ديروا لا براتيك وباش تشوفوا الميكروسكوب وباش تشوفوا لي سيلول وباش ايدونتيفيي وتحاولوا ديروا دي انتربريتاسيون زعما تعطيو دي لي كونكلوزيون من عندكم، راه حاولوا زعما الا لقيتو كيفاش تديروها، لان صايد بوكو جوست لا تيوري ما كتعاونش. نقدر نقول بان لا براتيك elle peut donner في هادشي 50% ديال القرايه في هاد لو دومين هذا. الوغ لي موغام عندنا انيمي نورموسيتير نورموكروم ا ريجينيراتيف. نورموسيتير نورموكروم il y a des marqueurs ديال الدم في جي ام ا ريجينيراتيف كيعطينا مثلا ا ريجينيراتيف كنعرفوا بلو طو ديال لي ريتيكولوتسيت. المهم الا كانت عندنا اون انيمي نورموسيتير نورموكروم ا ريجينيراتيف d'intensité variable mais souvent moins de 80 grammes par litre. Aussi on trouve une thrombopénie qui soit constante, chiffre quelquefois très bas. alors leucocyte taux variable ولا طايح ولا طالع ولا مزيان ولا نورمال. formule sanguine كنلقاو une leuconeutropénie dans cellule anormale والنوتروبيني اي لوكوبلاست كنلقاو دي لوكوبلاست ولا ونقص في كنلقاو دي لوكوبلاست ونقص في لي سيلول ماتور ولا كنلقاو hyperleucocytose avec blastose prédominante, persistance d'un taux variable de neutrophile avec anomalie morphologique fréquente. hyperleucocytose كنلقاو بان كلشي طالع يعني الليكوسيت طالعين اي بلاست دومينونس avec des anomalies morphologiques يعني المهم في الشكل ديالهم وفي لا مورفولوجي ديالهم. ميلوغرام الوغ ملي كنديرو ايموغرام سي با ماشي سوفيزون باش نعرفو دو كوا يساجيو بور ايدونتيفيي لو تيب ديال لا لوسيمي. ضروري ما خصنا ندوزو على الميلوغرام اللي هو كيورينا اللي هو كنشوفو به كنديرو اكزامان ديال لا سورس ديال لي سيلول ملي كيجيو اللي هي لا موال اوسوز. بغيت ندير واحد الاشاره، هو انه ماشي لا موال اوسوز بوحدها، كاين اوسي لي زورغاني لامفاتيك بحال لاغات بحال لي غونغليون بحال التيموس هما كيعطيونا سورتو كيعطيونا لي لامفوسيت في الاخر. التيموس كي سبيسيفيك بور لامفوسيت تي. هذا كاين في نوتر سوجي. الوغ ميلوغرام اللي كنهضروا دابا على لا موال اوسيس هي برينسيبال، يعني البلاصه البرينسيبال اللي كتعطينا هاد لي سيلول هادي. هادو بحال كنقولوا سيكوندير لي زوطر. alors présence de blast اللي في لا موال اوسيس كنلقاو دي بلاست مي l'Organisation mondiale de santé عطات بأن لو طو كيكون أكبر من 20%. et la classification franco-américaine britannique عطات بأن لو طو كيكون أكبر من 30%. شنو هو حنا اللي غادي نتبعو إلا كنا كنديرو لي تيست ديالنا؟ واش غنتبعو OMS ولا فاب؟ غادي نتبعو بيان سور لا
لورغانيزاسيون اللي عطات زعما اخر ريزولتا اللي عطاتنا لا ميز اجور اللي هي لو ام اس فاب. كانت هي قدم قديمه شي شويه في شي 1000 جو بونس 1973 جو بونس جو مابيل بلو. هي عطاتنا 30% مي او ام اس عطاتنا 20%. الوغ عطاتنا اون مارج كي بلو فاست كبيره بلو لارج. الوغ ملي عطاتنا هاد لا مارج هادي غادي نستعملوها حنا سا نو كونفيان بيان سور باش نسهلو le diagnostic biologique. Pourcentage de blast, il peut partir jusqu'à 100%. ça veut dire الا كان كبر من 20 و 30 ماشي صافي، ماشي معنى انه غادي يبقى في دوك لي زالونتور يقدر يوصل حتى ل 100%. difficulté à aspirer, myelofibrose confirmée par biopsie ostéomédulaire. Myelofibrose c'est un autre type, c'est un type de cancer aussi mais un peu différent على هذه كيكون هو هو كيدخل في لا كلاس ديال لي syndrome ميلو-prolifératif. السبب ديالو انه كيكون دي فيبروبلاست اللي كيسكريت دي un excès ديال لي تيسو فيبرو في لا مويل اوسيوز. الوغ سو كي انفوي لا مويل اوسيوز يعني كدير واحد يعني ما كتبقاش البلاصه بحال قلتي كتستعمر المويل اوسيوز، ما كيبقاش باش ينوضوا لي زوطخ سيلول اللي كنحتاجوهم كيما حنا وحنا مع لي بلاص كنوحلوا مع لي تيسير ديما كنوحلوا مع شي تيب. الوغ فيرمي المهم ان شاء الله هاد الميلوفيبروس غادي نهضروا عليه في نوتر فيديو. بيرمي الوغ هاد لو ميلوغرام شنو هما لي فاش كيصلح اوسي كيصلح انه il permet de préciser le type morphologique, recherche de vacuoles dans le cytoplasme, granulation et corps d'Ower. corps d'Ower شنو كي الوغ هو كيصلح قالك باش pour identifier une نوع ديال لا لوسيمي سواء ليمفوبلاستيك ولا ميلوبلاستيك. مي ضروري كنستعملوا دوطخ ميثود غادي نطرقوا لهم ان شاء الله جو بونس با في هذا الفيديو، غادي نطرقوا لهم في لا فيديو الجايه. دابا هذه لا بروميير بارتي غادي حيت باش نقسموا شي شويه. لا فيديو الجايه غادي ندير فيها ان شاء الله لا ميثود ديال السيتوشيمي اللي هي كنحتاجوها باش نقسموا لي بلاصت، وغادي نستعملوا فيها غادي ندير فيها اوسي لي كلاسيفيكاسيون ديال فاب ديال شاك لوسيمي سوا ميلويد سوا ليمفويد. وهاد المهم كلاسيفيكاسيون هما اللي حسب لي تيب ديال السيلول كي سون كونسيرني. ملي كنشوفوا هاد لو كور دوير هاد لو كور دوير هاد لو كور دوير سي ان انديس ديال لا لوسيمي ايغو ميلويد. لي كور دوير شنو هما؟ هاد الغوط هادي هاد العصيه هادي واش حتى هي هنا شتيها وهي هاد العصا هادي كتسمى كور دوير. ملي كنشوفوا هاد اوير هاد السيد اوير قالك بان هاد لو كور هذا ملي كنشوفوه راه كنقولوا بان سي راه كنقولوا بان سي اون لوسيمي ميلويد ايغو ميلويد. هنا كنشوفوا لا رياليزاسيون ديال الميلوغرام كومون اون في لا بونكسيون ميدولير. فوالا باش نديروا باش نهضروا واحد شويه على هذا، هو ان لا بونكسيون ميدولير كنديروها او نيفو ديال ستيرنوم ولا اوس إلياك. علاش كندوم في هاد لي زوس هادو؟ علاش؟ لان elles sont عندهم واحد elles sont très faciles في لاكسي ديالهم و elles sont riches في لا مويل اوسيوز. هادو زعما elles sont plus pratiques باش في كلشي، يعني باش ناخذوا لا مويل اوسيوز وباش نوصلوهم. هادي جات في جهه الباسان وهادي جات القدام في الوغ elles sont faciles يعني. وهنا كنشوفوا لا كولوراسيون وكيفاش كيفاش كنردو ان فروتي ديال الميلوغرام. كيفاش ماشي شي حاجه صعيبه. واحد النهار في السبيطار غتشوف كيفاش كيعمل ماشي شي حاجه صعيبه اون جينيرال. ان شاء الله فوالا ان شاء الله في لا فيديو جايه غادي نهضر على داكشي اللي بقى. و ميرسي بور فوتر اتونسيون.
ou إلا كانوا des questions j'espère تحطهم في les commentaires. Et merci beaucoup, ou on se voit في la prochaine vidéo إن شاء الله.